السلام عليكم. اليوم غادي نعطيكم واحد الخبيزات بعجينه عاديه، بالعجينه اللي كنستعملوها حتى في الفوكاتشا، باني عادي. المهم عندي هنايا ديجا درت الخبز وعجنته ودابا راه خمار. باش بلا ما نطول عليكم الفيديو، عندي هنايا 600 غرام ديال الفارينه دي غرانو زيرو، ماشي زيرو زيرو زيرو، فارينه دي غرانو زيرو. وعندي في كل 600 غرام كندير 25 غرام ديال الخميره. الا كنت بغيت نخمرها غير ساعه، وإلا كنت بغيت مثلا بغيتي توجديها مع 12 ديال النهار وما تعجنيها ما تكوريها، ولا تبغي طيبيها حتى 6 د العشيه، ديري 2 ديال الغرام في 600 غرام ديال الفارينه، 2 غرام ديال الخميره لمده 6 سوايع. هذه هي الطريقه اللي كنستعملوا مثلا في المطبخ اللي كنقراو، يعني 600 غرام 25 غرام ديال الخميره. هادشي اللي كاين. كنديروا 13 غرام ديال الملحه، يعني معلقه صغيره، وكنديروا معلقه كبيره ديال زيت الزيتون، وكنعجنوا بالماء دافي من طبيعه الحال، وكنخليوها ترتاح. اللي عنده المده قصيره راه كيدير غير ساعه يدير 25 غرام، واللي عنده المده طويله بغى يخليهم على خاطرو يدير 2 غرام ولا 3 غرام ديال الخميره. هاد الخبيزات غادي نديروهم صغار، تستعمليهم مثلا كيجيو الضياف، وتستعمليهم حتى في الكوتي وتيجيو زوينين. نديروهم عاديين بالفورس، ونديروهم بزريعه الكتان وبشويه ديال الزنجلان، كل واحد حسب الاختيار ديالو. غادي نكوروهم ونرجعوا للطريقه سهله. العجينه كيعرفوها جميع العيالات المغربيات وكاملين، جزائريات تونسيات، ولكن الايطاليات العجينه ما عندهمش معاها، يعني لاحظتها في هذا الكورسو اللي كندير، ما كيعرفوش مساكن لا يعجنوا ولا يدوروا الخبزه ديال باش يعجنوها. وصافي، هادو هما المقادير اللي كاينين. غادي نكوروا الكويرات بلا ما نقرصوهم بلا حتى حاجه، وغادي نرجعوا كما قلت لكم 600 غرام ديال الفارينه، 25 غرام ديال الخميره، في معلقه ديال الملحه، معلقه ديال زيت العود، ومعلقه ديال السنيده، وكنعجنوا بالماء دافي. يعني عجينه عاديه سهله، غير كيبقى التقديم والطريقه كيفاش تخمر مزيان. كتغطيها بلاستيك، كدهنيها بشويه ديال الزيت العود، وكتخمر مزيان، وكنكوروها تاني وما تنقرصوهاش، نكوروها ونخليوها تخمر. دابا ها هما الكويرات ديالنا واجدين، درناهم كل واحد يدير الذوق ديالو. درت انا شويه ديال زريعه الكتان، وحدين بالزنجلان وحدين بلاش. نتوما عارفين هاد الخبيزات كاع اللي تيكون فيهم زريعه الكتان، الحبه السوداء يعني السانوج، الزنجلان، الزريعه العاديه ديال عباد الشمس، كاع كيجيو بنان. صافي كورناهم بحال هكا، ما كنقرصوهم ما حتى حاجه، يعني كيجيو بحال البانيني، بحال الهامبرغر، بحال هكذا كيبقاو. وفي هاد اللقطه يعني قبل ما يخمروا كنشدوهم، قبل ما نغطيوهم باش يرجعوا تاني يخمروا ندخلهم الفران، كنضربوهم بالمقص. يعني حنا كنتقبوهم دابا، ماشي حتى كنبغيو نديرهم فران، يعني دابا كنقطعوهم بالمقص. يعني نديروا مثلا اكس، او تشرطوهم بالموس، كل واحد كيفاش كيدير الطريقه تاعو. يعني نديروا الاكس، نديروا غير ضربه وحده كاع، الا ما بغيناش نخليوه بحال هكذاك. كل واحد يدير يعني الطريقه تاعو، يعني باش ملي كتخمر بحال هكا كندخلوها الفران بلا ما نبقاو عاده نشرطوا فيها. يعني كيكون هنايا دابا في هذا الوقت قبل من الخميره كنضربوهم حنايا بالمقص او بالموس، وعاده كنغطيوهم ونخليهم حتى يخمروا مزيان وندخلوهم الفران. صافي دابا ها هما يا ضربناهم بالمقص من الفوق، وكنديروا عليهم بلاستيك وكنغطيوهم حتى كيخمروا. حطوهم شي بلاصه سخونه او غطيوهم مزيان، اولا كان الفران شاعل من فوقه ولا حدا شي بلاصه سخونه باش يخمروا دغيا، خاصه الا كان دابا في هذا الجو ديال البرد. كنغطيوهم مزيان وكنتسناو عليهم واحد نص ساعه ولا ساعه الا ربع، كيخمروا مزيان يطلعوا كندخلوهم الفران. ها هو دابا الخبز ديالنا خمر، شفتوا كيفاش تنفخ. يعني ضروري ديروا دوك الكويرات بعاد على بعضياتهم.
كنكونوا دايرين الفران تيسخن، وكندير واحد زليفه فيها واحد شويه ديال الماء وشويه ديال زيت العود. ها هي، وكنبدا ندهن من الفوق، كندهنهم كاملين قبل ما ندخلهم للفران، كندهنهم مزيان. عادة كندخلهم للفران كنديروا شويه ديال الماء وشويه ديال زيت العود وندهنوهم كاملين من الفوق. وها هو دابا الخبز ديالنا واجد ملي طاب خرج من الفران، تيجي زوين منفوخ ومفشفش، هو بالصحه والراحه. شفتوا هذوك الفوق باش كيضربوا بالمقص كيفاش كيجيو زوينين. هاد العجينه نفس العجينه اللي كنديروا بها فوكاتشا، وبالصحه والراحه.